يحكى ان كان في رجل بسيط بيعيش في قرية. اهل القرية دي كانوا بيعتمدوا في قوت يومهم على الزراعة. فترة مع فترة ابتدت موارد القرية تقل واقتصادهم ابتدى يضعف. انزعج الاهالي جدا وقعدوا يفكروا يا ترى ايه السبب. فضلوا يبحثوا مرة على مرة لغاية ما عرفوا ان حواليهم قرى كتير جدا. القرى دي اراضيهم اكثر خصوبة ومنتجاتهم اكتر جودة وبيبيعوا المنتجات بسعر اقل. انزعج الاهالي برضو وقال طب وايه الحل، احنا كده هنخسر وعندنا اولاد ومش هيكون عندنا اي رزق. قالوا احنا هنعمل اجتماع باغلب الناس اللي في القرية اللي هم الحكماء بتوع القرية وهنفكر مع بعض ايه الحل. وبالفعل عملوا اجتماع وابتدوا يفكروا. واحد فيهم قال احنا ممكن نحاول نحسن الجودة بتاعت الاراضي شوية ونشوف ايه المناسب لخصوبة الارض، وكمان نحسن منتجاتنا ونبتدي نقلل في سعرها ونبتدي ننافس الاراضي التانية. صديقنا البسيط كان ليه رأي تاني ورأي مختلف عنهم. قال لهم لا، انا عندي حل بسيط جدا، احنا ممكن ما ننافسهمش، احنا ممكن نمتلك الاراضي بتاعتهم. بصوا له باستغراب وقالوا له انت اكيد مجنون، ايه الحل الغريب ده، احنا ما عندناش موارد وما عندناش رزق عشان نقدر نشتري الاراضي التانية. قال لهم اسمعوني للاخر، بمنتهى البساطة احنا ممكن ما نزرعش، احنا نشتري المنتجات الزراعية كلها اللي عندهم واحنا نبيعها للكرة التانية، وبكده هنبقى احنا هم زرعوا واحنا امتلكنا المنتجات وابتدينا نبيعها للناس وهنكسب موارد وفلوس اكتر. قعدوا يفكروا شوية وعجبوا فعلا بالحل بتاعه وقالوا له خلاص نطبقه. وفعلا مع الوقت ابتدوا ان هم يشتروا المنتجات بتاعت الكرة التانية وبقوا هم الوحيدين اللي بيصدروها للكرة اللي حواليهم، وكسبوا فعلا فلوس كتيرة جدا. مع العلم هم ما زرعوش، ما كانش عندهم ارض يزرعوا. نقدر نستفاد ايه من الحكاية دي او العبرة ايه من الحكاية دي؟ احنا مش شرط ننافس عشان ننجح، احنا ممكن نخلي الانسان اللي قدامنا يكملنا في نجاحنا. في ماركات عالمية كتير جدا ما عندهاش مصانع، لكن هي بتاخد من اماكن وهي اللي بتبيعها، بمعنى اصح عندها تسويق صح وعندها شطارة وناس فعلا عندها طاقة واجتهاد. ما تبصش للي قدامك وتنافسه، انت ممكن ما تكونش قده لكن عندك تفكير يكسبه. حاول تكسب في تفكيرك شوية ويكون عندك طاقة، حاول تفكر بمعنى اصح بره الصندوق، اوعى تفكر خارج او داخل الصندوق، ما تفكروش داخل الصندوق. خلي عندكم انتوا الطاقة والدماغ وخلي الناس هي اللي تشتغل، وبكده هتقدروا تكسبوا زي صديقنا البسيط.